Valentine, le leader en Tunisie في البeinture carrosserie ou numéro 1 في les équipements de garage. Valentine باش تزود équipe bagnola tout ce qui est peinture ou mastic ou vernis والكونسومابل اللي يلزم في دهينة الكرهبة كما زاد زودونا بالايكيبمون de garage باش تخرج الكرهبة جديدة وبالكولور اللي يختاروه مع ايكيب بانيولا. مرحبا بكم في شركة فالنتين اكزاكتومون في سنتر الاتش تي سي في بن عروس. الكهرباء اليوم نتاع مولاي سي اون بولو دونك اخترنا اون كولور مارون ان شاء الله. دونك سي طارق يشوف دونك هذيك الكولور باش يختارها. الكولور اللي اخترناه ياسر كلاس، كولور مضخم برشا باش يواتي الكرهبة اللي وقع عليها الاختيار في بانيولا، وباش نخلطوه كالعادة في البروجرام تاعنا في اوتوكولور. الالوان الكل كالعادة موجودة، بريسيزيون دقة كبيرة ياسر في الالوان. تخوزيم معناتها سي ليدر مونديال في الابرازيف في تو سكي سيستم دو بونساج اسيك ولا هوميد، سادير اسيك للبنتور الو وهوميد معناتها للبنتور سولفونتي. دونك كنت باش نقرب لكم شويه لي ديسك. على بيان سور هذوما لي ديسك كلاسيك الجام تاع 255 بي et c'est une gamme classique نتاع troisième donc ponçage عالي من les grains صغار بي 40 60 حتى شي بي 500. وعندنا لي ديسك هذوما نتاع اللوستراج اسيك اللي هما معناتها يبداو من الجرام عندك من البي 800 حتى شي البي 2000 البي 2500. وعندنا من بعد في الاخر في البونساج هوميد هما لي ديسك تريزاك. ديسك تريزاك هما تري امبورطون. علاش؟ في اللوستراج il faut faire معناتها ديفيرون فاز. الفاز الاولى لازم تكون سي ان بونساج اسيك الاولاني باش نجم معناتها السيرفاس يبدا مستوي باش ينحي لي ديفو كل شيء. الفاز الثانيه يفو معناتها يفو باسي او بونساج بالماء على الابرازيف بالماء اللي هو جام تريزاك. سي جام معناتها فيها لي جام من بي 1000 حتى البي 6000 ولي تري امبورطون في البونساج هوميد خاطر براتيكمون نوصلوا للبريونس اللي حشنا بها في الفيرني ولا في البريون ديريكت قبل ما نتعداو الفاز نتاع البات. دونك هذا سي تري امبورطون تيوزي. وفوق هذاك عندنا اون نوفيل جام معناتها اكستراوردينير جديده خرجتها تخوازيام سي لا جام بيربل اللي نقولوا احنا معناتها لي ديسك فيولي فهمت فيهم لي كاران الكل من 40 حتى شي ل 500. ولافونتاج هذيا سي لي دوري دو في نتاع الابرازيف. دونك البيربل اللي تري امبورطون ديجا معناتها لي ميكرو تروي عندها برشا نقب دونك دو فاسون بور ايفاكوي لي فابور ايفاكوي كيف معناتها البوسيير. والدوري دو في نتاعو الي بوكو بلوس امبورطونت كو الجام كلاسيك. دونك نستدعاكم ان شاء الله معناتها باش نجربوه هنا حتى في السنتر ومرحبا بكم.